السلام عليكم، معكم حسين حمزة. اليوم سوف نلعب بمود جديد. شباب، أنا كنت أصور فيديو من قبل. كنت ألعب في مود هروب من المدرسة الشريرة ومن السجن الشرير عفوا. وعلقت اللعبة واضطررت للخروج من روبلوكس والدخول إليه مرة أخرى. سنغير المود شباب، لأن ذاك المود فيه كثير من الأخطاء. حسنا سوف ندخل إلى هذا المود على أي حال. مثلا لا أعرف ماذا فكرته. اليوم سوف نرى ما هو هذا المود. أعتقد أنه مختص بالبيتزا، ما أدري إيش، عشان مكتوب ورك ات بيتزا، ما بعرف شو. أو لا هذه أنا ألعبها مرة فيها أخطاء شباب. اختار واحدة ما فيها أخطاء. شباب شو صار؟ ما في وقت هذا. اوكي، نحن راح نلعب. ما ادري اذا نلعب بالايربلين. خلينا نشوف. الظاهر انه هذا المود ممتع. ممكن نسافر بالطيارة او شيء، نفرح حلوة او شيء. خلينا نشوف شو فكرته. صح. اوكي. اوه، المطار. اوكي بس كانت فترة غنية يا شباب، لأن وعيب يا شباب بعاشورة الأغنيات. أوكي، أنت فايتها أعتقد. لا، ما فايت. أنا ما إنه عيب يا شباب، ولكن من أجل. أوكي أنا فايت. هذه هي الطيارة يا شباب. ما أدري أي مقعد هنا. أعتقد هذا. لا، هذا دي. تطلع الطائرة. نروح يلا محل. يلا قاعد. ما كنت لما محل ولا محل. لا، أقلعت الطائرة يا شباب. هذا هو عاد. سيارة أقلع يا شباب.
كيف نجلس؟ يا شباب والحمام بسرعة. وين الحمام؟ وين الحمام؟ ما أعرف وين الحمام. ما أدري وين الحمام. ما بعرف وين الحمام. ما أعرف وين الحمام. وين الحمام؟ باسروم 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 باسروم. هذا هو فقط. عليه هذا هو. وين الحمام؟ لا متنا يا شباب، وانا ما اعرف وين الحمام يا شباب للاسف. طيب ان شاء الله يكون مقطع حلو. ما راح ناخذ ساندويتش ready. Okay. يلا يا شباب رح نفوت. فيكم يا شباب، هذه هي الطيارة يا شباب. طيب مرنا منكم تحطوا زر الإعجاب، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الإشعارات. لا بس هي 10 ايه اوكي هذه بسرعة كبيرة. كيف؟ ما اعرف اوكي يلا. اوكي حلو. هنا جالسين في الطيارة هلا. اوكي رح نطلع. اقلعنا شوف هنا هلا بالهواء. ممكن بس بدي أعرف وين الحمام. مو هذا
هذا أول مكان. جلسنا فيه شباب. لا احنا بعدنا مش مكرر العين. هلا أقلعت الطائرة يا شباب. اوكي ما راح اكل فطير. ما راح اكل فطير. ناكل جوعان. اوكي هذا المطرقة. نظبط الجناح اعتقد انه صار. ما ادري. طيب شباب هذا كان مقطعنا بشكل كامل. اتمنى منكم ان تضغطوا زر اللايك والاشتراك والسلام عليكم.